السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. تلاميذ الأعزاء، مرحبا بكم في هذا الفيديو الجديد. إن شاء الله في هذا الفيديو غنشرحو الدرس ديال لي زاكسيون ميكانيك لي فورس. بالنسبة لهذا الفيديو غنشرحو لي زاكسيون ميكانيك، وبالنسبة لي فورس غنديروهم في الفيديو الجاي إن شاء الله. دونك على بركة الله غادي نبداو الدرس ديالنا. غنبداو لي زاكسيون ميكانيك اي لوغ زيفي. يعني اول حاجه خصنا نعرفوا لي زاكسيون ميكانيك شنو هما التاثيرات الميكانيكيه. شنو هما التاثيرات الميكانيكيه؟ التاثيرات الميكانيكيه هي ملي كيأثر واحد الجسم على واحد الجسم اخر. نبداو بلاكسيون دي بيي دي جوور سور لو بالون. يعني كما كتلاحظوا معايا هنا الرجل ديال اللاعب، وهنا كاينه لو بالون. دونك اشنو خصنا نعرف؟ خصنا نعرف شنو هو لاكتور وشنو هو لو ريسيفور. لاكتور هو المؤثر، يعني هو اللي كيأثر ليا. دونك هذا هو اللي كيأثر ليا، دونك هو لو بي. دونك شنو هو الغوسيفور؟ هو المؤثر عليه. يعني هاد الرجل على من كتأثر على لو بالون. دونك لو بالون. دابا خصنا نعرف شنو هو لي في دو لاكسيون، يعني مفعول ديال التأثير. شنو مفعول عندي؟ اش كيدير هاد الرجل لهاد الكرة؟ الا لاحظتي معايا هاد الرجل دابا الا ضربات هاد الكرة، يعني غتمشي الكرة لهاد الجهة، ولا تطلع ولا تهبط، المهم غادي تتحرك. يعني mettre le ballon en mouvement. شوفوا المثال الثاني. l'action de la raquette sur la balle de tennis. يعني ها هي لا راكيت وها هي لا بال دو تنس. صنعوا ثاني لاكتور او الغوسيفور. شنو هو لاكتور ديالي؟ شكون اللي كيأثر ليا؟ هي لا راكيت. شنو هو الغوسيفور ديالي؟ هو لا بال دو تنس. شنو هو ليفي دو لاكسيون؟ يعني مفعول ديال التأثير ديالي. ملي هادي جاية، كان ديجا أصلا جاية، ملي غضربها بالمضرب اش غيوقع ليها؟ غادي ترجع. يعني المنح عكستي ليها المنحة ديالها حيت كانت جاية وغترجع. دونك موديفي لا تراجيكتوار دي موفمون، يعني كتغير ليها المسار ديالها. دونك دابا غنشوفو لا تخوازيام اكزومبل. دونك عندنا لاكسيون دو لاتليت سور لا بيرش. كما كتلاحظوا هنا عندنا العدة وهنا العصا باش كينقز. دونك شنو هو لاكتور وشنو هو الغوسيفور؟ لاكتور هو لاتليت، هو العدة. وشنو هو الغوسيفور ديالنا؟ هو لا بيرش، يعني هي العصا. ولكن الا لاحظتوا معايا هاد العصا اش كيوقع ليها ملي كينقز؟ هذا كتعوج، يعني كتشوه. دونك هنا ليفي دو لاكسيون هو ديفورمي لا بيرش، يعني كنشوهو هاد العصا. دونك غنشوفو المثال الرابع. في هاد المثال عندنا لو فيل exerce une action sur la boule. يعني كما كتلاحظوا هاد الخيط كيأثر على هاد لا بول. دونك شنو هو الغوسيفور؟ لاكتور. لاكتور هو لو فيل. شنو هو الغوسيفور؟ هو لا بول. دونك شنو هو دابا ليفي دو لاكسيون؟ دونك ليفي دو لاكسيون هو هاد الخيط اش كيدير لهاد الكرة؟ يعني معلقها فيه، ما كيخليهاش طيح، يعني كيخليها في حالة توازن، يعني مانتونير لا بول اون اكيليبر. دونك دابا غنشوفو لو ريزومي، يعني الملخص لهادشي شنو. دونك اون اكسيون ميكانيك est une action exercée par un objet اللي هو l'acteur sur un autre objet اللي هو الريسيفور. يعني كما قلت لكم قبيله، واحد لاكسيون ميكانيك، التأثير الميكانيكي هو ملي كيأثر واحد الجسم اللي هو لاكتور يعني مؤثر على واحد الجسم اخر سميتو المؤثر عليه.
Donc, une action mécanique se manifeste par ses effets. يعني كما كتعرفوا التأثيرات الميكانيكية عندها مفعولات ديالها كدير لها مفعولات. دونك عندنا إفي ستاتيك وعندنا إفي ديناميك. بالنسبة لإفي ستاتيك هو مفعول سكوني، وبالنسبة لإفي ديناميك هو مفعول تحريكي. يعني اش كيدير هاد ليفي ستاتيك؟ ديفورمي ان اوبجي، كيشوه لينا الجسم ديالنا، ولا مانتوني اون ايكيليبر، ولا كيخلي لينا الجسم ديالنا اون ايكيليبر. دونك افي ديناميك اش كيدير لنا هاد ليفي ديناميك؟ ميتر ان اوبجي اون موفمون، كيحرك لينا الجسم ديالنا، ولا موديفي سون موفمون، ولا هاد الجسم ديالنا اش كيدير ليه؟ كيموديفي الحركه ديالو. يعني شنو يقدر كيعكس ليه المنحى ديالو، يقدر يزيد ليه في السرعه ديالو، يعني الى غير ذلك. دونك دابا غنشوفوا لي زاكسيون ميكانيك دو كونتاكت، يعني غنشوفوا التأثيرات الميكانيكيه اللي كتكون بيناتها تماس. دونك nécessite un contact entre l'acteur et le receveur. دونك في هذه الحاله ضروري خاصنا لو كونتاكت، يعني ضروري يكون عندنا واحد التماس ما بين لاكتور و لو ريسيفور. خص يكون واحد التماس ما بين الجسم المؤثر والجسم المؤثر عليه. دونك غنشوفو لي زيكزامبل، غنشوفو واحد المثال. كما كتلاحظوا معايا هنا لاكسيون دون طابل سور لو كايي. كما كتلاحظوا شوفوا الطبلة وشوفوا هنا الدفتر. الدفتر والطبلة كيتلاقاو، كاين تماس بيناتهم. دونك هذا كنسميه لاكسيون ميكانيك دو كونتاكت. المثال الثاني، فهاد المثال الثاني كما كتلاحظ لاكسيون دي مارتو سور لو كلو. يعني الا لاحظتي هاد المطرقه مع هاد المسمار كاين تماس بيناتهم، دونك حتى هذا كنسميه اكسيون ميكانيك دو كونتاكت. دونك دابا غنشوفو لي غومارك. اون اكسيون ميكانيك بو اتر لوكاليزي، يعني هاد ليزاكسيون ميكانيك اللي شفنا دو كونتاكت فيهم جوج انواع، كاين لوكاليزي وكاين ريبارتي. غنشوفو دابا لوكاليزي هي تماس موضع، يعني فواحد النقطة. كما كتلاحظوا لوغسكو لو كونتاكت اونتر لاكتور et le receveur se fait une surface très petite qu'on peut assimiler à un point. شوفوا هاد البوان هي اللي فيها كلشي. دونك كاين واحد التماس ما بين لاكتور و الريسيفور اللي هو عبارة عن نقطة. غنشوفو لي زيكزامبل. دونك كما كتلاحظوا هنا، شوفوا معايا هاد المثال الاول. كما كتلاحظوا هنا واحد لو كور اس كيتلقى مع الريسور اللي هو النابض واحد نقطة. يعني هاد لو كور اس ديالنا كيأثر على النابض في نقطة. عاوتاني هنا لاكسيون دي مارتو سور لو كلو، يعني التأثير ديال المطرقة على المسمار يأثر عليه في واحد النقطة. بالنسبة ليكزومبل الأخير، كما كتلاحظوا هاد لو في كيأثر ليا على لابول ديالي في واحد النقطة اللي هي أ. دونك دابا ان شاء الله غنشوفو لي زاكسيون ميكانيك دو كونتاكت ريبارتي، يعني تماس موزع. هنا ريبارتي هي موزع. lorsque le contact entre l'acteur et le receveur se fait sur une surface. يعني هنا ضروري يكون عندنا ما بين l'acteur و الريسيفور تكون بيناتهم واحد التماس كبير، يعني واحد التماس كبير. داكشي علاش سميناه سيرفاس، يعني واحد المساحة تكون كبيرة ما بين لاكتور و الريسيفور. دونك غنشوفو الأمثلة ديالنا. بالنسبة للمثال الأول عندنا لاكسيون دون طابل سور لو كايي، يعني هنا عندنا طبلة وعندنا واحد الدفتر. كما كتلاحظوا شوفوا الدفتر مع الطبلة كاين واحد التماس بيناتهم كبير، داكشي علاش كنسميوه ريبارتي، لاكسيون ميكانيك دو كونتاكت ريبارتي. نشوفو المثال الثاني، لاكسيون دي فون سور اون فوال، يعني الرياح كتأثر لينا على هاد البيشان واحد المساحة كبيرة، يعني هاد المساحة كاملة حتى في هاد الجهة كتكون واحد المساحة كبيرة. علاش كنسميها أكسيون ميكانيك دو كونتاكت ريبارتي.
دونك دابا غنشوفو لي زاكسيون ميكانيك ا ديستونس، يعني التأثيرات الميكانيكية اللي كتتم عن بعد. دونك لاكسيون سو في سون كونتاكت اونتر لاكتور و الريسيفور، يعني في هاد الحالة ما بين لاكتور و الريسيفور ما كتكونش تماك واحد التماس، مي ما كيكونش سون كونتاكت، يعني ما كيكونش ملاصقين ولا، يعني ما كاينش تماك تماس، يعني كيكون واحد البعد بيناتهم، واحد المسافة بيناتهم. دونك غنشوفو أمثلة كما كتشوفو معايا هنا. aimant وهنا بيل دو فير، يعني لاكسيون دان aimant سور اون بيل دو فير، يعني المغناطيس كيأثر ليا على هاد الكرة ديال الحديد كيجبدها عنده. ولكن إلا لاحظتو معايا ما بين هاد المغناطيس وهاد الكرة كاين واحد المسافة بيناتهم، داكشي علاش كنسمي أكسيون ميكانيك ا ديستونس. نشوفو المثال الثاني. لاكسيون دو لا تير سور لي كور، يعني ملي كتلاحظوا أن الأرض كتطبق واحد التأثير ميكانيكي على جميع الأجسام اللي كاينة، يعني اللي كنسميوها حنا الجاذبية، يعني جميع الأجسام اللي كاينين الأرض كتجبدهم عندها، يعني بحال المغناطيس، كدير بحال المغناطيس. دونك هاد التماس، هاد ماشي تماس، هاد التأثير كيكون عن بعد، يعني عن فواحد المسافة ما بين لاكتور و الريسيفور. دابا غنشوفو بيلون دي زاكسيون ميكانيك. Faire le bilan des actions mécaniques à un cœur système étudié consiste à écrire toutes les actions mécaniques exercées à ce cœur. يعني إلا بغينا نديرو واحد البيلون ديال التأثيرات الميكانيكية ديال واحد الجسم اللي كنسميو سيستيم إتيديي اللي هو المجموعة المدروسة، خصنا نخرجو جميع لي زاكسيون ميكانيك، جميع التأثيرات الميكانيكية اللي كتأثر لينا على هاد الجسم ديالنا. غندير واحد المثال. Donc, faire le bilan des actions mécaniques exercées sur le clou en fer. يعني هنا كما كتلاحظوا في الشكل ديالنا، هنا كاين عندنا واحد لو كلو اون فير معلق في واحد الخيط، وهنا كاين مغناطيس معلق في واحد الخيط. دونك لو سيستيم ايتيديي، المجموعة المدروسة اللي كندرسو هنا هي لو كلو اون فير، هي هادي، هي هاد المسمار. دونك لي زاكسيون اكسيون دو كونتاكت، يعني التأثيرات اللي كتتم عن طريق التماس شنو هما؟ كاين عندنا اكسيون لوكاليزي، يعني تأثير ولا نقولوا تماس موضع. شكون اللي فين كاين هاد التماس موضع؟ شكون اللي كيطبقو؟ كاين اكزرسي باغ لو في سور لو كلو اون فير، يعني الا كتلاحظ هاد الخيط مع هاد المسمار كيتلاقاو في واحد النقطة. دونك داكشي علاش سمينا اكسيون لوكاليزي. وشكون اللي كيطبقو هاد الخيط. دونك دابا غنشوفو اكسيون à distance. L'action répartie exercée par l'aimant sur le clou en fer، يعني كاين عندنا واحد تماس موزع. شكون اللي كيطبقو؟ المغناطيس كيطبق واحد التماس موزع على واحد التأثير على هذا المسمار، يعني كيجرو عنده. ولكن إلا لاحظتو هنا كاينة مسافة بيناتهم، داكشي علاش سميناه أكسيون à distance، يعني هاد المغناطيس مع هاد المسمار ما كيتلاقاوش. Donc, aucune action à distance répartie exercée par la Terre sur le globe en fer. ديجا قلنا قبيله الأرض كتطبق واحد لاكسيون à distance على جميع الأجسام. دونك كما في هذه الحالة اللي عندنا دابا هنا لو كلو، يعني حتى الأرض كتطبق عليه واحد لاكسيون à distance répartie. دونك كخلاصة لهاد الشيء كامل اللي درنا في هاد لابارتي دابا في هاد لي زاكسيون ميكانيك. لي زاكسيون ميكانيك درنا فيهم شنو؟ درنا لي تيب ديال لي زاكسيون ميكانيك ودرنا لي في داكسيون. دونك لي تيب ديال هاد لاكسيون ميكانيك شفنا دو كونتاكت، يعني ديال التماس، فيهم جوج، كاين لوكاليزي اللي هو موضع، وكاين ريبارتي اللي هو موزع. و ا ديستونس توجور كيكون ريبارتي، يعني دائما ا ديستونس كيكون في المسافة، لي زاكسيون ميكانيك كتكون بيناتهم واحد المسافة، هادو دائما كيكونوا ريبارتي يعني موزع، ما كيكونش لوكاليزي. دونك لي في ديال لي زاكسيون اللي شفنا كاين ميتر ان كور اون موفمون، هاد
هاد لي زاكسيون ميكانيك يا اما كيحركوا لينا الجسم ديالنا، ولا موديفي لو موفمون دي كور، ولا كتغير لنا الملحه ديال الحركات ديال هاد الجسم ديالنا. هادو كنسميهم لي في ديناميك، يعني مفعول تحريكي. وبالنسبه هادوك الاخرين، هادوك لي في الاخرين اللي هما ميتر ان كور او روبو، يعني كتخلي لينا الجسم ديالنا في حاله السكون، ولا ديفورمي يعني تشويه ان كور، يعني كتشوه لينا الجسم ديالنا. هادو كنسميهم لي في ستاتيك يعني مفعول سكوني. شكرا.